يقال انها حصلت، ليست نكته. في بلد عربي مسلم خطيب يخطب عن الحور العين، فانفعل الحاضرون خطبة الجمعة. فلما تدخل يا عبد الله والشيخ مستغرق في ايه خطبة الجمعة مش زي الدرس كده في بساطة يعني. فرأى بعضا من النساء الجميلات قال مرحبا هؤلاء هن الحور العين. قال اسكت يا عبد الله، هؤلاء خدمهن. يا خبر ابيض، دول خدم، طب ودونا على اللي احسن شويه. المهم فلما تجد طائفة أخرى أجمل وأجمل فاقترب قال انتظر يا عبد الله هن الوصيفات. الله، هو درجات إلى أن تدخل إلى قصرك في الجنة. ده مين اللي يقول؟ الإمام. الكل إيه؟ طب وده يفتح ودانه كده. هو ده الخطيب المحترم. كانوا يقولوا الناس كده، مش الشيخ عمر يقول لي النار وبئس القرار وعذاب القبر، لا ده ما يتكلم عن الحور العين. فإذا دخلت إلى قصرك وجدت في استقبالك زوجتك في الدنيا. اسقط في أيدي المستمعين يا الله. واحد ما تحمل دخول الجمعة، ممنوع الكلام، ممنوع الضحك، ممنوع الله. قال يا شيخ اتق الله. واضح انه سعيد في بيته. قال له اسكت يا رجل، من قال لجاره خاطر بعض الموضوع جد يعني. المهم الامام يسكت في الزبون، الرجل الساعه خرج معاش. قال له هذا انقل اليكم حديثا من احاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. والراجل يقول له طيب يا سيدنا الشيخ تيقن يمكن يكون حديث ضعيف ولا موضوع وانت بتألف علينا في المنبر. الراجل مش عايز يسمع يعني، خلاص هو يعني رأى ما رأى خلاص، فمش عايز السيرة دي ترجع تاني. لا اله الا الله يعني. الله اكبر. الله يكون في عون الامام والله سبحان الله، ويكون في عين المأموم. المهم يعني